السلام عليكم اخواني الطلبه ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه ليكزارسيس نيميرو 6 اللي خديته من واحد ليكزامان ديال بي اس جي 2014 2015. نقراو لي نونسي ديال ليكزارسيس. قال لك اون كونسيدير ل'ion atomique B5 4+. La première question, quelle est en électrovolts l'énergie nécessaire pour faire passer l'électron de cet ion de l'état fondamental au quatrième état excité? Deuxième question, quelle est la fréquence du rayonnement correspond à l'excitation de l'électron de l'état fondamental à l'état ionisé? Troisième question, quelle est la longueur d'onde de la lumière émise par cet ion lors du retour de son électron du cinquième état excité au deuxième état excité? On a les données, la constante de Planck H, on a la vitesse de la lumière dans le vide C. فوالا. يعني دابا غادي نبداو بلا كيسيون نيميرو 1. شنو مطلوب منا في لا كيسيون؟ هما في الاول شنو عطينا ليليمون اللي هو بي، ليليمون دو بور يعني ليون دو بور 4+. بالنسبه لهاد ليليمون نومبر ديليكترون ديالو ايكال ا 1، عندو 1 الكترون. علاش 1 الكترون؟ حيت عندنا هنايا 5 زائد فيها 5 وعندنا هنا بلا شارج بلس 4، يعني بقى عندنا الكترون واحد، يعني فقد 4 ديال لي زيليكترون، وبالتالي هذا تيتسمى هيدروجينويد. الا خدينا باش نخرجوا لا كيسيون نيميرو 1، قال quelle est en électrovolts l'énergie nécessaire pour faire passer l'électron de cet ion de l'état fondamental au quatrième état excité. يعني هاد الالكترون اللي عند هاد ليليمون هذا بغيناه يمشي لنا منين؟ من l'état fondamental يعني n égale à 1 l'état excité quatrième état excité يعني n égale à 5. فوالا، يعني بغينا يمشي لنا هكا. بكل بساطة اللي غادي نعمل هو غادي نجي ونحط لا غولاسيون ديالي كيف ما هي. يعني عارفين ان لينيرجي دلتا او من واحد النيفو 1 لواحد النيفو 5، يعني من ليطا فوندامونتال الكاتريام ايطا اكسيتي، شنو غتساوي لنا؟ حنا اون جينيرال شنو عرفنا ان دلتا او من واحد ان انيسيال لواحد الان فينال شنو كتساوي لنا؟ هي موان 13,6 فوا زد او كاري عامل 1 sur n final au carré moins 1 sur n initial au carré. حتى لهنا مزيان. إلا جيت طبقت هادشي كيما هو، يعني غادي ندير إيكال يعني دلتا أو من ليطا فوندامونتال يعني ان إيكال 1 حتى الكاتريام إيطا إكسيتي ان إيكال 5، اللي كتساوي لنا هي موان 13,6 فوا زد او كاري. شحال كتساوي ليا؟ زد ها هي 5، يعني هي 5 على بويسونس 2 عامل لي 1 سور ان فينال هي 5، هي 5 على بويسونس 2، وعندي هنايا 1 يعني موان 1 سور 1 او كاري. إلا حسبت هادشي غادا تعطيني هي 326,4 الكتروفولت. يعني هنا بان لينا الدور ديال هاد الزاد هادي. يعني شوف دابا جا في ليكزام عطاهم بالزاد، غالبيه الطلبه ما كيحسبوش هاد الزاد هادي، وبالتالي كيمشي لهم كلشي خاطئ. دلتا او 1 5. La question numéro 2. Quelle est la fréquence du rayonnement correspond à l'excitation de l'électron de l'état fondamental à l'état ionisé. يعني بغا لا فريكونس فاش غادي يمشي لنا الالكترون من ليطا فوندامونتال يعني ان ايكال 1 لاش ليطا ايونيزي ان طون فيغ لانفيني. فوالا، يعني هنايا خصنا نحسبو الفريكونس اللي خرج لينا هنايا. إلا بغيت نحسب الفريكونس حنا عارفين أن الفريكونس إيكال هو سي سور لامدا هكا،
حنا هنايا سي كونستانت لامدا فاريابل، لامدا ما عندناش هنايا، يعني غادي ندوزو لا غولاسيون ديالنا اللي تنعرفوها اللي هي دلتا او ايكال اش فوا ني. وبالتالي الا بغينا نحسبو هادي خصنا نحسبو دلتا او. دلتا او نقدرو نحسبوها من هادشي. يعني دابا غادي نجي نحسبو اول حاجه هي دلتا او لينيرجي. دلتا او منين؟ من لانفيني ايكال هي موان 13.6 فوا زد او كاري هي 5 على بويسونس 2. هادي عمركم تنساوها. عامل 1 سور الفينال انفينال هي لانفيني على بويسونس 2. وهنايا عندي الانيسيال هي 1 سور 1 او كاري. غادي تجي غتحسب هادشي غتلقى هي هنايا باش نبسط لكم الحساب، يعني ايكال هي موان 13.6 فوا 5 على بويسونس 2 فوا شنو؟ هادي غتمشي لنا للزيرو حيت شي حاجه على لانفيني راه مشات، يعني غتمشي للزيرو غتبقى لنا موان 1 سور 1 هي غتعطينا موان 1، يعني غتبقى لنا هنايا بلس وغتحيد لنا هادي متلفوش فوا موان 1 غتعطينا تخرج لنا تقريبا هي 340 الكتروفولت. يعني الا بغيت هاد الالكترون انه يمشي يخرج عليا على السيستم ديالي، يعني يخرج على لاطوم، خصني نعطيه واحد لينيرجي ديال 340 الكتروفولت، وبالتالي ما غاديش يبقى عندي الالكترون في لاطوم، وهذه غترجع هي بي 5 بلس. دلتا او من لانفيني. دابا غادي نجي وغادي نحسب الفريكونس. يعني الفريكونس شنو تنعرفو؟ العلاقه اللي تتجمع لنا الفريكونس مع الانرجي هي دلتا او من لانفيني ايكال هو اش فوا ني من حتى لانفيني. الا خديت بغيت نخرج الفريكونس عندي هنايا، عندي الفريكونس من حتى لانفيني ايكال هو دلتا او من حتى لانفيني سور اش. غادي نجي وغنعوض غتعطيني هي 340 سور اش هي 6 عطينا ليا هي 6.62 فوا 10 على بويسونس موان 34. غير هو اللي خصني نرد ليه البال هنايا هما الوحدات. عندي هادي اون الكتروفولت وعندي هادي بالجول فوا السكوند، يعني خصني نحول وحده فيهم، يا اما نحول الكتروفولت للجول ولا نحول الجول للكتروفولت. سهله، حنا عارفين ان واحد الكتروفولت ايكال 1.6 فوا 10 على بويسونس موان 19 الجول، وبالتالي غنجي وغنضرب 340 فوا 1.6 فوا 10 على بويسونس موان 19 هكا. غترجع ليا هادي بالجول وغتمشي ليا الجول مع الجول وغيبقى لنا السكوند ايكال غتعطيني هي 8.22 فوا 10 على بويسونس 16 هرتز، ولا بالسكوند موان حتى هي صحيحه. يعني اما نخرجها بالهرتز ولا نخرجها بالسكوند موان. هادي دابا ندوزو لكيسيون نيميرو 3. بالنسبة لا question numéro 3, quelle est la longueur d'onde de la lumière émise par cet ion lors du retour de son électron du 5e état excité au 2e état excité. يعني هنايا عندنا واحد ليميسيون، هنا عندنا الالكترون ديالنا رجع منين؟ من 5e état excité يعني n égale à 6 تالين حتى 2e état excité يعني n égale à 3. فوالا. هنا عندنا الغتور يعني عندنا ايميسيون، بالتالي هذا غيطلق لنا واحد الغيون دو لونغور دوند لامدا، وبالتالي هما طالبين منا هنايا باش نحسبوا لا لونغور دوند يعني نحسبوا هاد لامدا. عندنا 3. الا بغينا نحسبوا لامدا خصنا نكونوا
خصنا نكونوا عارفين الفريكونس ولا اننا نكونوا عارفين لينيرجي. اللي ممكن والسهله نحسبوها هي لينيرجي. يعني غادي نحسبوا دلتا او منين من 6 ل 3 إيكال هو موان 13,6 فوا زد أو كاري اللي هي 5 à la puissance 2 1000 لي 1 sur ان فينال هي 3 à la puissance 2 moins 1 sur 6 à la puissance 2. هنا إلا خدينا هاد لا فالور هادي إلا حسبناها غتخرج لنا سالبة نيجاتيف. وبالتالي علاش؟ حيت هادي نيجاتيف وهاد لا فالور هادي إلا حسبناها غتخرج لنا بوزيتيف. لحقاش هذا كبر من هذا. وبالتالي شنو خصني ندير؟ خصني ندخل لا فالور ابسولي كيف ما تنديرو ديما. قلت لكم فاش عندكم ليميسيون تبغي تحسب لا لونغور دوند ولا تبغي تحسب الفريكونس، يعني دخل هاد لا فالور ابسولي باش تخرج لك هادي موجبه. وبالتالي هادي غندخلو على لا فالور ابسولي وغتخرج لنا كتعطينا تقريبا هي 28,33 الكتروفولت. فوالا دابا غادي نجي حيت كون حسبتها بلا فالور كون حيدت هاد لا فالور ابسولي غتولي لي هنا موان، تخرج لي موان 28,33. لكن فاش ندخل لا فالور ابسولي غتخرج لي 28,33 الكتروفولت باش يخرج لي لا لونغور دوند موجب. عندي هنايا دابا غادي نجي وغادي نحسب لا لونغور دوند ديالي. يعني عندي دلتا او من 6 ل 3 إيكال هو شحال؟ هو اش فوا سي سور لامدا. لامدا منين؟ من 6 حتى ل 3. إلا بغيت لامدا يعني نخرج لامدا هنايا، لامدا من 6 ل 3 إيكال هي غتعطيني اش فوا سي سور دلتا او. دلتا او هنا ندخلو لا فالور ابسولي ديال اش من 6 ل 3 هكا غتعطيني هي يعني لامدا من 6 حتى ل 3. غادي نجي غنعوض اش عندي 6,62 فوا 10 على بويسونس موان 34 فوا سي اللي هي 3 فوا 10 على بويسونس 8 سور هنايا دلتا او راه عندي 28,33 الكتروفولت. وبالتالي غادي يوقع عندي مشكل في الوحدات. يعني هنايا عندي اش هنايا لامدا ايكال اش عندي بالجول فوا السكوند، وبالنسبه للسي بالمتر فوا السكوند موان زه، وبالنسبه لدلتا او عندي الكتروفولت. الا حيدت السكوند مع السكوند غتبقى ليا الجول مع الالكتروفولت مع المتر. الجول خصها تحيد ليا مع الالكتروفولت، يعني نحول وحده فيهم ساهله نحول للالكتروفولت. يعني غادي نضرب هنايا فوا 1 ها هي فوا 1,6 فوا 10 على بويسونس موان 19 الجول. يعني هادي غترجع ليا بالجول، وبالتالي غتمشي ليا الجول مع الجول شنو غيبقى عندي؟ المتر. قلنا من قبل انه لا لونغور دوند ما يمكنش ليا نخرجها بالمتر، حقاش لا لونغور دوند تتكون صغيره بزاف. المتر واحد الوحده اللي كبيره بزاف. شنو غادي نستعمل؟ غادي نستعمل النانومتر. غالبا تخدموا بالنانومتر، وهي تقريبا اللي تيطلبوا منا في لي زيكزارسيس. ما طلبوش منا ونخرجوا لي بالنانومتر ولا بلا مشطون. هنايا باش نحول النانومتر عارفين حنا ان نانومتر ايكال هو 10 على بويسونس موان 9 متر. وبالتالي غنضرب هنايا فوا، يعني باش نحول هنا عندي غتبقى ليا المتر، وبالتالي غادي نضرب في 10 على بويسونس 9. الا ضربت في 10 على بويسونس 9 غترجع ليا هادي نانومتر. فوالا يعني غادي نحسب هاد الباكاج كامل غنديرو في كالكيلاتريس، غادي تخرج ليا هي 43,81 نانومتر. فوالا هادي هي لامدا 6 ل 3.